السلام عليكم، كنتمنى انكم كلكم لاباس عليكم. هذا الفيديو درتو خصيصا بالنسبه للناس اللي كيكونوا يلاه شدوا الباك ديالهم وما جابوش واحد المعدل اللي كيسمح لهم يديروا واحد اون غروند ايكول. دونك كيبقاو تالفين ما بين واش يديروا ليستيا اولا لا فاك. ايتون دوني انا قريت فيهم بجوج، بغيت نعطيكم الايجابيات والسلبيات ديال كل وحده. انا الدور ديالي هو انني نوجهكم وننصحكم، القرار الاخير فهو كيرجع لكم نتوما، وكنتمنى ان شاء الله انكم ديروا القرار الصائب. نبداو على بركه الله الفيديو ديالنا اليوم. بالنسبه لليستيا لي كوتي بوزيتيف ديالها فكتكون اون جينيرال فورماسيون ديال عامين. ثاني حاجه نقدروا نقولوا ان فيها واحد لانسيرسيون ديريكت لو مارشي دو طرافاي، يعني اون فوا كتسالي القرايه ديالك يمكن لك سور بلاص الدبلوم ديالك تلتحق بسوق العمل. ثالث حاجه ففيها بزاف ديال لي فورماسيون، كتلقى جيستيون دي زونتربريز، سكرتاريات، ديفلوبمون، كوميرس، لانفوغرافي، فيها فريمون بزاف ديال لي دومين. حاجه اخرى نقدروا نقولوا ان ليستي كتكون ديسيبليني، يعني عندها واحد النظام داخلي اللي خصو يتحترم. مثلا خصك تلبس ديما البلوزه ديالك، الا تعطلتي راه ما غيخليكش سيكوريتي تدخل. فيما كيخرج شي كونكور ديال الدوله فكتلقى واحد العدد كبير ديال لي تكنيسيان كيكونوا مطلوبين، دونك سي اون بون شوز. ندوزو دابا لي كوتي نيجاتيف ديال ليستي. نقدروا نقولوا كيلقاو واحد الصعوبه كبيره انهم يلتحقوا يديروا اون ليسونس بروفيسيونيل اولا ان ماستر، فكتكون اون جينيرال خصهم ان كونكور، ولا دابا الكونكور ديال ليسونس بروفيسيونيل صعيب بزاف. ابار سا ولات كتعطى فيها الرشوه. نورمالمون ملي كتكون كتكلاسا بارمي لي 3 بروميير في ليستيا كتكون عندك بوسيبيليتي انك فاسيلمون دير ديك لا ليسونس. مالوغوزمون ولا مشكل كبير انك دير تكمل قرايتك من مور الدبلوم ديالك. اوتر شوز هي ان لي سالير تكون اون جينيرال مينابل سي جو مي بيرمي. بيان سور كنهضر على لي بيتيت بواط، ما كنهضرش على لي غروند زونتربريز اولا الدوله. ندوزو دابا لافاك. فبالنسبه لي كوتي بوزيتيف ديال لافاك فكتكون عندك اكسي فاسيل انك تدخل تقرا الليسونس ديالك، فكتقرا بروميير اني دوزيام اني تروازيام اني، ما تيكونش فيها كونكور بحال ليستيا. حاجه اخرى هو انك تو بو بروندر دو روتار، يعني كتقدر تعطل، يعني ما فاليديتيش واحد الموديول ماشي مشكل. هي سي فري كو كيقدر يتروبورط عليك العام اللي من موراه، ولكن ما كاينش كيجريو عليك اولا كتكون عندك غير اون شانس. عاوتاني لا فورماسيون كتكون تري بيان ديتايي، يعني ملي غتقرا مثلا لا كونطابيليتي اناليتيك فعارف ان لا كونطابيليتي اناليتيك غتقرا على حقها وطريقها. اخرى في لافاك لا بريزونس ما كتكونش اوبليغاتوار، يعني بغيتي تحضر الكور مرحبا، ما بغيتيش شغلك هذاك، انت حر في راسك. تكون عندك ايضا لا بوسيبيليتي انك تقرا دوطخ شوز، دير فورماسيون اخرى اون باراليل مع لا فاك، سواء تقرا لغه اخرى او لا اون ميم طون تقدر دير حتى ليستيا. اخر حاجه فكتكون عندك واحد لانديبوندونس، الاستقلاليه، يعني كتولي نتايا مسؤول على. بالنسبه لي انا هنايا كيبدا لاج ادولت، خصك هنا تولي تعرف شنو ينفعك شنو غيضرك. حاجه اخرى فهي عندها علاقه بالانديبوندونس. بزاف ديال الطلبه صافي كيتلفوا في هذاك لي سيستيم ديال لافاك، ما كيولفوش، كيلقاو الحريه كثيره. يعني بنادم كان مزموت في الليسي كيطلع الليس لافاك تلقى الحريه، بنادم وقت ما بغى يدخل، بغى يحضر ما بغاش يحضر ما يحضرش، كيتلف. حتى الدوزيام اني ولا الاس 2 عاد تيتوقد تيقول شنو كندير، واش هادشي مسلكني اولا لا. النصيحه اللي نقدر نعطيكم هو يا ما حدكم نتوما كتقراو في الباك ديسيدي واش بغيتو ديروا واحد ليكول كبيره اللي غادي تفيزيو عليها واحد لو سو، ولا اللي جات مرحبا يعني صودا ليستي اولا لافاك ماشي مشكل. دونك من هنا خصكم تقرروا باش من بعد مني غادي ترانشي واش بغيتي دير اون ايكول كبيره اولا بغيتي دير غير سوا ليستي سوا لافاك، بحال نقولوا غتفيلتري لي شوا ديالك. اوكي حيدنا اون غروند ايكول، هنا خصني نقرر واش غادي ندير ليستي اولا لا على حساب لي بريفيرونس ديالك، على حساب لي زوريونطاسيون ديالك. تو بو كاريمون تبدل، دير ليكونومي، دير الكوميرس. تيقوش بالناس اللي تيقول لك انت سيانتيفيك شنو تمشي دير في ليكونومي. قراو معايا ناس اللي كانوا سيونس مات وتبارك الله ايزون جيري ايزون اسوري لور كارير. الا درت ليكونومي في لافاك شنو غادي تخرجني؟ غادي ندير ليكونومي، غادي نشد دوك، غادي ندير ليسانس. ليسانس شنو غادي دير على حساب واش جيستيون ولا ايكونومي ولا فينانس ولا ادمينستراسيون، على حساب كاين بزاف ديال المجالات. داكور من بعد شنو غادي ندير مور ليسانس؟ غادي ندير ماستر سبيسياليزي اولا دو ريشيرش، وفاش غادي يخرجني وفين غنخدم اي انسي دو سويت. فريمون خاصنا نتعمقوا في المجال اللي غادي نديرو. واخر حاجه نقدر نقول لكم فشخصيا انايا قريت في ليستيا وفي لافاك، كنظن ان الناس ديال ليستيا وديال لافاك بجوجهم يسون دي بوسور، يعني بجوجهم تيخدموا. اخر حاجه نقدر نقول لكم فانا شخصيا كنظن الا عندكم لا بوسيبيليتي انكم ديروهم بجوج ليستيا او لافاك لا بريزونس ماشي ضروريه.
يعني تشوف شي واحد اللي يقدر يعطيك الكور. ليستيا لا بريزونس فيها ضروريه، دونك تحضر في ليستيا ومن بعد تبريباري الامتحانات ديال لافاك. سا سري بيان، سا سري تري بيان. دونك تيبقى لك ديما الاختيار. كنتمنى ان هذا الفيديو يكون او موان قد لكم شويه لي زيدي فراسكم. الا احتاجيتوا اي حاجه نيزيتي با تخليو لي كومونتير وانا ان شاء الله جو في تريتي فوتر دوموند. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. بيس اون ذا ستريت.